السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معانا النهاردة جهاز واي 7 2019 دي يو بي ال اكس 1. الجهاز مشكلته كان لا توجد خدمة. طبعا عملنا المشكلة، حليناها. ادينا له ملف مودم من فلاشة واشتغل تمام الشبكة، بس طبعا فصل صوت أثناء المكالمة الخارجية والداخلية، مفيش صوت. الحل يا جماعة، هنجهز فلاشتين. أول حاجة فلاشة بورد. بعد فلاشة البورد، ودي طبعا بنعملها بالاي اف تي، باليو ام تي، بأي أداة. وبعدين فلاشة إصلاح السيريال، ودي عن طريق الكارت الميموري. يلا بينا نبدأ، بسم الله. هنفك الجهاز. هنشتغل ADL. نقطة التست بوينت اهي، زي ما انتم شايفين. ونوصل الكابل. ونفتح الاي اف تي. الجهاز قاري معانا كواليكوم 9008. من قائمة هواي، وهنعمل امبريك عن طريق الاي دي ال. هنختار الموديل دي يو ال اكس 1. الفلاشة طبعا هتكون بصيغة XML. طبعا هرفع لكم الفلاشة في المرفقات اسفل الفيديو ان شاء الله. فلاشة البوردة اهي. طبعا في ملحوظة مهمة جدا، هنستثني 6 ملفات هم يا جماعة: المودم، والمودم التاني، التالت، 4، 5، 6. يبقى نستثنى ملفات المودم والاو اي ام انفو يلا بسم الله ستار. طبعا من الاي دي ال الجهاز هيتحول لفاست بوت اهو. كده بياخد الفلاشة اللي هي البورت زي ما انتم شايفين.
بالمناسبة يا جماعة، اي حد محتاج اي حاجة يكلمني في اي وقت. هرفع لينك الاكونت الشخصي، اي حد محتاج اي مساعدة. واي اي خطوة من دول واقفة مع اي حد، يكتب لي في الكومنتات او يبعت لي على الاكونت الشخصي، وهرفع اللينك في المرفقات تحت. وانا تحت امر اي حد، دي لوجه الله يعني، بدون اي مقابل مادي. احنا كلنا بنتعلم، وكلنا يعني كنا بنحتاج، بنقف على حاجات، بنكلم ناس والناس ما كانتش بتبخل علينا. فاحنا ان شاء الله مش هنبخل على اي حد باي حاجة. كده هو بياخد السيستم. العملية هتطول شوية، انا كنت عايز اوقف الفيديو بس معلش، عشان في ناس بتفتكر ان احنا بنعدل، بنعمل مش عارف ايه. المهم ان الفيديو بدون مونتاج، وزي ما انتوا شايفين، وخطوة بخطوة، وان شاء الله تتحل المشكلة. هي العملية هتطول شوية، يعني هستأذنكم ان انا اوقف بس الفيديو. انت الفيديو بس ولا حاجة يسبه هو الفيديو احمد. خلاص تمت العملية. علي صوتك وانت الجهاز بيفتح. طبعا هنجهز الفلاشة اللي هي بتاع اصلاح السيريال. انا مجهزها على الفلاشة، وهوريكم ازاي تحملوها، عشان في ناس برضو معلش يا جماعة، احنا كلنا مبتدئين، انا برضو مبتدئ، ففي ناس بتقف على التريكات دي. الفلاشة بالشكل ده، لما بنحملها بتيجي مضغوطة بالشكل ده. بنفك الضغط. بعد ما نفك الضغط هنلاقي الملفين دول.
هنلاقي الملفين دول سوفت وير، والملف ده نفتح سوفت وير وديلود اهو، هنروح باعتينه على الايه، على الفلاش على طول، فلاشة او كارت ميموري اهو، بيبقوا بالشكل ده. الجهاز فتح معانا على فلاشة البورد اللي هي فلاشة المطورين. هنقفل جهازنا، طبعا مش هقفله، هقفله ابتدائي كده، حاجة ابتدائية. حط الخط بالمرة، نقفل الجهاز، نحط الاو تي جي بالفلاشة، هندوس على الزرار اللي بيعلي الصوت واللي بيوطي الصوت والباور، هيفتح الجهاز. نشيل ايدينا من على زرار الباور، بيقول لك انستول ابديت اهو، جرى التحقق من الملفات اللي هو الابديت. سيب الجهاز، هيبتدي ياخد الابديت. هوقفه شوية عشان ما تملوش، بس لسه 38%، 39. ولا يصور. كده الفلاشة خلصت، الجهاز بيراستر. هيطول شوية في الفتح، هوقف الفيديو. الجهاز هيفتح اهو.
خد يا هندسة فك التليفون ده بعد إذنك. الجهاز فتح معانا، هنفتح طبيعي الجهاز. يا عبدال سيد هنا بيقول لك عايز 3 قهوه زي لو شاي عند سيد. هنجرب الصوت. اضغط الرقم 1 عزيزي العميل، الرقم الذي تم خدمة فودافون الكاش ترحب بكم. كده الجهاز اشتغل صوت تمام ومية مية. للشحن من مبروك عليكم. اضغط 2. لشحن كارت أعيد تاني؟ أو الأرقام السرية لا مش هعيد. انت ايه؟ رجع الفيديو.